صباحك خيرات ونعيم. شفت الجو عامل ازاي؟ قلت قبل ما اسجل الحلقة هخليك تستمتع معايا بالنعمة الرائعة دي. انا اعشق المطر. قررت الحلقة دي تكون بعنوان القدر والمكتوب وايه الفرق بينهم، وازاي الواحد يعني بنقول هيعرف يحقق اللي هو عايزه ويحقق احلامه. طب والقدر فين والمكتوب فين؟ يلا بصوا بقى. انا اولا سعيد جدا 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 لاني في المغرب لاول مره في محاضره جماهيريه، وسعيد جدا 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 لمعرفتي بالشعب المغربي عن قرب. ويعني عايز اقول لكم شعب طيب راقي جميل محب بطريقه ما شفتهاش قبل كده. يعني يمكن في اخر الفيديو هوريكم بعض المفاجآت عملوها وانا داخل الكورس وانا خارج، وعاملين مفاجأة كبيرة جدا جدا. يعني كانت من اغرب المفاجآت اللي حصلت في حياتي، بدرب بقالي سنين، اول مرة يحصل معايا كده. فانا اشكر الشعب المغربي من كل قلبي، والله بحبكم حب لا تتخيلوه. ويا رب يا رب المحاضرات اللي اخدتوها والكورسات تكون عند حسن ظنكم وتحقق اللي انتوا عايزينه في الحياة ان شاء الله. هتكلم عن حاجة مهمة يمكن أنا اتكلمت فيها في الكورسات كتير، في قوة كلمة والتفكير وفي اختراق المجال الطاقي، وهي مشكلة حاصلة عند معظم الناس. فأنا عايز أقولها عشان أكثر عدد من البشر يستفيد منها. وهفكركم بقاعدتين مهمتين. أول قاعدة إن النص هو الدين، فهم البشر للنص مش دين. النص هو الدين، فهم البشر للنص مش دين. اللي ربنا نزله هو ده الدين. في ناس بقى فهمته بطريقة سلبية، ماليش دعوة بيهم. ممكن تتناقش مع فهم الناس وتخبط فيه زي ما انت عايز، مع الاحترام للجميع، ده رأي حلو كده. رقم اتنين، ودي جزئية ركزوا فيها كويس قوي. الإنسان زي ما قلت لكم قبل كده حالته النفسية بتؤثر على إدراكه وفهمه للنص. لو هو انسان سلبي او انسان حقود من جوه، ودي مشاعر نفسيه ملهاش علاقه بدراسته الدينيه، ممكن يكون دارس في اعمق واعرق المدارس والجامعات الدينيه بس هو من جوه حقود. فهيفهم، او من جوه فقير، او من جوه عايش ضغط، او اسرته واهله وعيلته ضاغطين عليه، فعايش ضغط وعايش الم وعايش كذا. فبيبدا وهو بيقرا النصوص الدينيه بيستنبط منها بحسب الحالة النفسية بتاعته. ولو كان عايش سعيد مستمتع وعايش الوفرة وعايش النعيم، هيقرأ النصوص الدينية وهيفهمها بفهم تاني خالص، غير اللي فهمه الأولاني. فعشان كده بقول لكم دايما بص على حياة الشخص اللي انت بتسمع له المعلومات الدينية تحديدا، وطبعا بقية المعلومات، عشان تبقى مدرك ان اللي هو عايشه الآن هيخليك عايشه لو مشيت ورا الأفكار بتاعته. ودي بالله عليكم عايزكم تفكروا بيها كويس قوي، لاني شفت كمية مشاكل كتير للبشر بسبب ان هو بيتبع ناس ومضخمهم في عقله، ولكنهم يعني ابسط حاجه لا هم عارفين معنى الغيبه ولا معنى نميمه، وبيسخروا من الناس عادي وبيمنطقوها باسم الدين. فدايما خدوها قاعده كده، اللي حتى ماشي بالغيبه او ماشي بالنميمه مش عارف معناها ايه، احذر جدا في المعلومات اللي بتاخدها منه، لانه للاسف يعني هيعمل لك مشكله كبيره. إيه اللي مدخلني في موضوع القدر وموضوع المكتوب ويعني انا بتاع سيكولوجي، فايه اللي دخلني في الحته دي؟ هقول لكم على حاجه انا معاهد بيها ربنا سبحانه وتعالى من فتره، ان من خلال شغلي في علم النفس وانا رسالتي في الحياة ارشاد الناس للوصول لاقصى درجات النجاح والسعادة والاستمتاع بالحياة، اللي سميتها بقى المسميات والالفاظ الجديدة، ارشاد الناس لتذوق بهجة النعيم. فوجئت ان في كمية معلومات مغلوطة نفسية وعن الحياة تودي في 60 داهية، والناس يظنوا انها دين وبتتصدر ليهم باسم الدين. وللأسف شيوخ كتير في المنابر بيقولوها باسم الدين. فأنا أرجو لو كنت بتسمعني وانت رجل دين او شيخ في المسجد او داعية او من اللي بيتحدث للناس الدين، بالله عليك انتبه ليها، ويا رب تفيدك الحلقة دي. ولو كنت شاب او فتاة بتسمعوا الحلقة دي، راجع معلوماتك الدينية في الجزء ده تحديدا،
وبرضه هكرر دايما زي ما بقول، أنا بشر وهذا اجتهاد، قد أخطئ وقد أصيب. اسمع وتبين واستفتي قلبك. أول حاجة، يعني إيه قدر؟ ويعني إيه مكتوب؟ وإيه تأثير ده في حياتنا؟ خليني أمسك كلمة قدر الأول، وأقول لكم إن قدر، لو قلت كذا مصطلح كده عشان نفرق بينهم بهذه المصطلحات: قدر، قادر، قدر. ركزوا فيهم تاني 3 كده: قدر، قادر، قدر. خلاص. وصيغة المبالغة قدير. قدير يعني هو قادر قادر قادر، فقدير. سامع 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 سميع، أبصر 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 بصير. معايا؟ طيب، قدر، قادر، قدر، قادر، قدر، قدير. والخمسة بقى، مش عايز ألخبطكم معلش، والخمسة مقدار. ايه ده؟ تعال نبص فيها بالراحة. قدر يعني مجموعة أشياء تحدث نتيجة. خلاص كده؟ قدر مجموعة أشياء تحدث نتيجة. الأشياء دي وصفها مقادير، مقدار. حلو. قدر يعني وضع الأشياء اللي تعمل النتيجة. قادر يعني هو اللي عنده الاستعداد، اللي بنسميها القدرة بقى، على وضع هذه الأشياء اللي تحدث نتيجة. أعلى صيغة فيهم للمبالغة قدير، يعني عنده هذه الاستطاعة اللي تخليه يحط المقادير والأشياء اللي تحدث نتائج. إيه الكلام المكلكع ده؟ خلينا أوصفه بطريقة أبسط عشان هنفهمها على المستوى البشري، وبعدين نبدأ نتأملها في المعنى على المستوى الإلهي لله عز جل وعلا. لو أنا النهاردة بعمل سوفت وير على الكمبيوتر، فأنا الموبايل مثلا، الشركة اللي عملت الموبايل، فهي وهي بتحط السوفت وير الآن هي بتقدر السوفت وير. خلاص كده؟ بتحط هنا لو عايز تعمل دايل اللي هو اتصال، هيتصل بصاحبك. طب قبل ما تعمل دايل في أسماء، فتحط لك الأسماء في لستة اسمها الفون بوك. معايا؟ فالفون بوك زائد الدايل يوصل الاسم فيعمل الاتصال. مقدار مقدار مقدار، حصل في الآخر مجموعة هذه المقادير اللي بتؤدي الاتصال اسمه قدر. خلاص؟ انت بقى لما تاخد بالمقادير دي، اللي هو بقى بتسمى في معنى تاني الأسباب، اللي هو الشيء أسباب يعني حاجة انت ينفع تعملها، إذا أخذت بهذه الأسباب حصل قدر الاتصال، وهتلاقي صاحبك في الآخر بيرد عليك. حلو؟ يبقى الشركة اللي عملت الموضوع ده قادرة، هي قادرة، قدرت هذا المقدار وهذا القدر ليحدث النتيجة في الآخر. حلو كده؟ طيب، لو بصينا لها من منظور الإلهي بقى، الله سبحانه وتعالى خلق كل شيء في الكون، وكل شيء جعل له قدر. كل شيء جعل له ايه؟ قدر. لو لقيت كلامي مش عارف تستوعبه بسهولة، اسمع الحلقة مرة واثنين وثلاثة، ولو تشاركتها مع أصحابك وتناقشتوا فيها هتستوعبها أعلى إن شاء الله. فالله سبحانه وتعالى حتى قال لنا في القرآن: قد إن كل شيء خلقناه بقدر. يعني هو اتخلق بقدر، في مقادير اتخلق بيها. حلو كده؟ يعني أنا النهاردة لما أقول أنا طبخت الطبخة بقدر، يبقى في مقادير حطتها، المقادير دي كونت نتيجة اسمها الطبخة. فلو سألتك النهاردة أنت بتطبخ، لو في السعودية مثلا كبسة، لو في الإمارات مجبوس، لو في المغرب العربي بقى تونس وكذا كسكسي بقى علوج، معايا المقادير بتاعت الأكل بتاعتكم. لو سألتك بقى ايه قدر الطبخة دي، هتقوم قايل لي بقى مجموعة المقادير
والطريقة بتاعتها وازاي تتعامل بالتفاصيل، فانت بتقول لي القدر. فلما انا اعرفه هقدر اقدر ان يكون في طبخة في الاخر. عشان كده ربنا سبحانه وتعالى قدرنا وخلانا احنا كمان قادرين. وهو طبعا الله سبحانه وتعالى قدير، هو اعلى بكتير، لان من صفات الله ادى للبشر بعض اجزاء منها عشان يتعاملوا مع الحياة، واحنا المخلوق الوحيد اللي ربنا اداله هذه الصفات. حتى ربنا قال لنا من نطفة خلقه فقدره. قدره ليها وجهين لو بصينا لها، قدره عشان يطلع بالشكل ده بالمقادير بقى، جسم وشكل وعين وعقل ومخ وتفكير والكلام ده، وقدره يعني جعلك قادر عشان تعرف انت كمان تعمل قدر. ايه انت هتخبط يا احمد يا عمارة؟ انت كمان هتعمل قدر؟ يا اخي بطل خزعبلات بقى وبطل الكلام ده، انت بتشوه في العقيدة. اصبر بس واسمعني للاخر. ايه رأيكم لو قلت لكم، يمكن لو كنت قلت الكلام ده زمان كان الناس تمع قعدت اتشنجت وقلبت وعملت قلق، بس كنت بقوله في الكورسات، ودي اول مرة اعلنها على الملأ، انا بقولها من 2009 تقريبا، ان انت يلي شايفني، ولما اقول انت معناها الاتنين ذكر وانثى، يلي شايفني انت اللي بتعمل قدرك وفق قدر الله. استنى، ما انا ممكن اكون بخرف. عشان كده دايما لو ركزتوا هتلاقوني لما بقول معلومات من اللي هي بتصدم وبتنسف البلاوي الزرقاء اللي متوارثة عن الآباء والأجداد، هتلاقيني دايما برجع للمعيار الرئيسي اللي أنا يعني في يوم من الأيام سألت ربنا في آية كانت مزلزلة بالنسبة لي: الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. يا رب، يعني في ناس ممكن يكون مفكر ويحسب ان هو ماشي صح ويجي في الاخر يضل سعيه، دي مصيبة. طب يا رب عرفني ايه الحاجة اللي تخليني ابقى ضامن ان انا ما يضلش سعيي. يمكن اتكلم فيها بالتفصيل ان شاء الله في حلقات ملفات لانها موضوع كبير، بس هقولها سريعا كده هنا. لقيت انك عشان تضمن انك لا يضل سعيك ما تحاولش تبتكر وتفهم بدماغك. ازاي بدماغك؟ يعني ما تجيش مثلا ايه تقول انا عشان احمي الناس من شر فلان هطلع افضح وهطلع احذر منه. انت كده بتفتي من دماغك. تعال بص، ربنا اتكلم على الفضيحة او اتكلم على السخرية او اتكلم على الغيبة ازاي، هي دي المعيار. قال انها غلط، يبقى اللي انت بتعمله ده هيوديك في داهية. انت بتحسب الان انك تحسن صنعة لان السلوك اللي بتعمله منهي عنه. فالكتاب اللي ربنا انزله هو المعيار اللي طول ما انت ماشي مع اللي مكتوب في الكتاب ده، المكتوب هتيجي بعد شوية، ماشي مع اللي مكتوب في الكتاب ده، تضمن بإذن الله انك مش هتكون من الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا. طيب انا قلت من شوية ان انت بتعمل قدر طبعا وهتتحاسب على القدر ده. ايه؟ بصوا كده في الكتاب: انه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر. ايه هو قدر؟ اله الكون بيقول ان البشر قدر. ثانية واحدة كده، يعني تقصد تقول لي ان القدر هو مجموعة المقادير اللي فيها الاسباب بقى، الطرق اللي لو انا اخدت بيها يقع عليا القدر، فانا كده انا اللي قدرته عليا؟ ايوه. مثلا انت النهاردة مجهد وتعبان واشتغلت كتير، الله سبحانه وتعالى وضع قدر للراحة يعني الجسم يبقى في كامل الصحة ويصحى منتعش، هو النوم. فالنوم هو قدر الانتعاش والريفرشمنت اللي بيحصل للجسم، او اعادة التهيئة او اعادة بناء الخلايا مرة تانية وتجديدها عشان تكون قوية وتنشطها وتلافي كل التعب واللخبطة اللي حصلت فيها. فالنوم ده المقدار وهو قدر
الراحة دي، عدد ساعات النوم اللي هتنامهم ده المقدار برضو، يبقى تنام زائد عدد ساعات معين زائد في الليل، دي المقادير بتاعة القدر بتاع الراحة والانتعاش. الله وضع هذا القدر منذ أن خلق السماوات والأرض، ووضع قدر تاني إن اللي يقلل في المقادير دي وما ياخدش بيها يحصل له قدر التعب والإرهاق. خلاص. طيب، طبعا انا بدي مثال سريع، ممكن من ضمن كمان معايير والمهمه في المقادير بتاعه الراحه انك تكون عقلك مسترخي، افكارك هاديه، ما تفكرش وتسرح في حاجات سلبيه، ما ترفضش حاجات كتير. بس انا بدي مثال سريع. انا النهارده تعبت واشتغلت وقعدت اعمل حاجات كتير، وجيت بالليل سهرت وما نمتش، يبقى انا الان باخد بمقدار ايه؟ بمقدار تفاصيل اهو، وقدر التعب. سيقع علي التعب، هو ده القدر بتاع ربنا، بس انا اللي عملته وانا اللي هتحاسب عليه. فانا قدرت لنفسي التعب عن طريق عدم نومي او سهري فترة محددة. حلو كده. انا بقى اريد ان يقع علي قدر الراحة والانتعاش، هنام وهلتزم بالمقادير اللي إله الكون حاططها لقدر الانتعاش والراحة. مثال تاني، الله سبحانه وتعالى وضع قدر للروقان والسلام الداخلي. مثال عليهم حاجات كتير، بس أقول مثال واحد بس. إيه هو القدر ده؟ إن أنا أكون مسامح، أفوت، let go زي ما بيقولوا، ما أقفش للناس على الواحدة وأشيل غل جوايا. إذن بمقدار الغل اللي أنا حطه في قلبي سيقع علي قدر التعاسة والجحيم والألم. بمقدار التسامح اللي جوايا سيقع علي قدر الروقان والنعيم. حلو كده. ده معنى القدر. وبالتالي الحياة كلها مليئة بالأقدار، وقدرك العام في حياتك هو مجموع أقدار صغيرة. النهاردة انت جعان، في قدر انك تشبع وقدر انك تفضل جعان. لو قمت اخدت بالاسباب بقى والمقادير بتاعة الشبع هيحصل لك قدر الشبع، ولو قمت اخدت باسباب ومقادير الجوع وما اكلتش وطنشت وقعدت مستني حد ياكلك هيحصل لك قدر الجوع، وانت المسؤول، انت اللي عملت كده وهتتحاسب عليها. ويمكن بتكلم في كورس قوة كلمة والتفكير بالتفصيل في الحاجات دي، وزي الكورسات المتقدمة التانية عن بقى الأقدار والحاجات اللي ربنا سبحانه وتعالى حاططها في الأسباب في الكون. في قدر بقى للغنى، وقدر للفقر، قدر للرزق، وقدر للشح، قدر للبسط، وقدر للتقدير بقى والقلة الرزق، وقدر للصحة، وقدر للمرض. أي إنسان في الحياة بقى وقع عليه هذا القدر فهو أخذ بأسبابه المقادير الصغيرة، والله هو اللي وضع هذه الأقدار في الكون. حلو كده. طيب، ايه المكتوب بقى؟ المكتوب هو ان هذه الاقدار كتبها الله سبحانه وتعالى. كتبها فين؟ في اللوح المحفوظ. القدر اللي الشمس بتطلع بيه عن طريق مقادير معينة ودرجة حرارة معينة وجاذبية وحاجات ممكن لسه ما فهمناهاش في الأرض الآن ولا في العلم. كل الكون اللي احنا عايشين فيه الآن واللي مش مدركينه والغيبي والمرئي كله محطوط القدر بتاعه بالتفاصيل. حلو كده. ركز معايا بقى. اللوح المحفوظ ده فيه كمية أقدار مكتوبة لا يدركها بشري. الله سبحانه وتعالى احنا في الأرض كبشر أنزل لنا كتاب، جزء من هذا اللوح الكبير اللي مكتوب فيه كل شيء في الكون اللي احنا عارفينه واللي مش عارفينه. الكتاب ده مكتوب فيه الأقدار اللي احنا في الكون الحالي والأرض هنحتاجها، الباقي مالكش دعوة بيه. خلاص. فهذا القدر وهذا المكتوب اللي في الأرض ربنا حاططه لك. يعني الأرض مثلا ربنا مقدر يحصل لها براكين ويحصل لها زلازل، ومقدر إن لو الإنسان عمل كذا وكذا وكذا يحصل هنا خراب في الدولة دي.
ولو عمل كذا وكذا وكذا يحصل نعيم في الدولة دي. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. أهو ده اللي مكتوب، أهو ده اللي مكتوب أهو. يبقى لما يظهر الفساد في البر والبحر ده القدر بما كسبت أيدي الناس، ده السبب أو ده المسؤول بقى الإنسان اللي عمله، أو ده اللي مكتوب. فعشان كده ربنا أنزل لنا الكتاب اللي فيه اللي مكتوب عشان الذكي الواعي يقرأ هذا الكتاب ويستوعبه فيقدر يفهم القدر، فيبقى طول حياته يعيش بالأقدار اللي هو عايزها. وركز كويس قوي في اللي بقوله، اللي هو عايزها، وانا قاصد اتكلم بحماس وبحسم وبشدة. ليه؟ لان في موروثنا الجميل اقنعونا ان القدر بعبع، القدر عدو. تخريفات كتير اقسم بالله، ربنا يا رب يسامح اللي عملها. تلاقي واحد يقول لك ايه، انا عامل خطة كذا وهعمل كذا وهنجح، والقدر كأن القدر ده عدو. انا النهارده، وركزوا في كلامي كويس قوي، لو قلت ولو حد سجل الفيديو ده نزله، شوفوا بعض الشباب اللي مش فاهم هيعمل ايه، ربنا يهديهم ويوعيهم يا رب. لو قلت لكم بالنص انا في شهر 3 يوم 2/3 عارف انا رايح فين وفي دولة ايه ومسجل المواعيد وحاجز تذاكر الطيران وحاجز الفندق، وفي شهر 4 وفي شهر 5 كذا وكذا وكذا، والحمد لله واشكر الله على هذه النعمة، هيعتبرني فاسق وغير مؤمن بالقدر؟ بالعكس انا مؤمن بيه اكتر مما تتخيل، لاني مؤمن بيه ودرسته وعرفت المقادير، والاني عرفت وتوكلت على الله فهيحصل لي زي ما ربنا مقدر بالظبط. وهو ده فايدة انك تكون مؤمن بالاله. معقولة واحد معاه اله ويبقى مش عارف هيعمل ايه بكرة وهيوصل ازاي؟ ده انت المفروض تبقى اكتر انسان في الكون متأكد وواثق انك هتوصل اللي انت عايزه لانك معاك الاله. انا عليت صوتي الظاهر انه اتحمست بقى والجلالة خدتني. المفروض تبقى انت اكتر انسان في الكون واثق ومتأكد بالله، ولانك مع الله سبحانه وتعالى انك هتحقق الهدف ده اكتر من اي حد تاني مش واعي للاله. لكن للاسف التشويه اللي حصل والتحريف في الموروث اقنعوك ان الاله ده يعني من ضمن مش عايز اغلط، انت فهمت انا عايز اقول ايه؟ من ضمن الحاجات اللي بتتقال مقولة كده شكلها الديني جميل، او مقولتين. اول مقولة تقول لك ايه؟ انا اريد وانت تريد والله يفعل ما يريد. شايف؟ بتحط في عقلك اللاواعي كأن ربنا واقف يعاندنا. استغفر الله العظيم يا رب، والله العظيم وما قدر الله حق قدره، والله وما قدر الله حق قدره. يعني كأن بالظبط كده، بص كده، انت تخيل ابوك انت بتوصفه 2 اخوات بيتكلموا على ابوهم، بيقولوا ايه؟ تخيل انا هعوز وانت هتعوز وابويا هيعمل اللي هو عايزه. شفت يعني شفت السيطرة وشفت التسلط؟ شفت ده ذم ولا مدح؟ تخيل. ويقنعوك انها دين. وانا من واجبي وعهدت ربنا ان لازم اكسر وانسف كل البلاوي دي، لان ده رسالتي في الحياة، وده من حكم تخصصي. انا دارس سيكولوجي، والتأثيرات اللي بتحصل في العقل من الافكار دي والمصايب اللي بتحصل في الحياة بسبب هذه الافكار المغلوطة. طب ما تقول يا سيدي زي ما ربنا قالها في الكتاب، في المكتوب، اللي مكتوب اللي ربنا نزله لنا: انا اريد وانت تريد والله كريم يؤتنا ما نريد. ايه؟ والله من يرد ثواب الدنيا نؤته منها. ده الله بيقول لك اهو. ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. ولما تشكر هيجيلك جزاء تاني. ده إلهك بيقول لك: ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره. وبيديك الوسيلة اهو: قد جعل الله لكل شيء قدرا. قد جعل الله لكل شيء قدرا.
عشان كده بيقول لك اهو: ما يتوكل على الله فهو حسبه، ان الله بالغ امره، وهيساعدك توصل له وهتبلغ في الاخر. الله سبحانه وتعالى كل الامور هو بالغها ومحيط بيها، بس بيقول لك بقى: قد جعل الله لكل شيء قدرا. فاعرف انت القدر ده، هتبقى توكلت على الله لانك عرفت القوانين دي، وهتوصل، يعني هتوصل. عشان كده دايما بحفز الناس وبقول لهم من باب واما بنعمة ربك فحدث، من 2009 لغاية يومنا هذا الجدول بتاعي تقريبا كل 4 شهور 6 شهور قدام محطوط بالتواريخ وبالأحداث، من فضل الله، لأني عرفت قوانين الصحة، وربنا فتح لي كشف رهيب اسمه الطاقة الحيوية. اللي مش فاهمين بيهاجموها ويقول لك خزعبلات وتخاريف والكلام فده، خليهم براحتهم، ربنا يهديهم يا رب. يعني سيبهم في الظلمات كده لغايه ما يفوقوا. اول ما يبقى يستحقوا ان هم يفوقوا، يبطلوا سوء الظن والاحكام، ويعرفوا ان اللي مكتوب ان الظن لا يغني من الحق شيئا، فهتفهم، لا يغني عن الحق شيئا، فهيفهم ان ده ظن. فلما اكتشفت قدر الصحة من فضل الله، الامراض اللي عندي تلاشت واختفت، وبقيت عارف ان الصحة موجودة، وعرفت كمان ايه اللي بيجيب المرض، وبدأ لما يحصل انتبه واعرف ان القدر ده حصل فجاب لي المرض بسرعة اشيله، لان في اللي مكتوب المرض مننا، ده اللي مكتوب. عشان كده سيدنا ابراهيم في الايات الكريمه اللي بتقول، لما كان بيتكلم على الله سبحانه وتعالى: خلقني وهو يهدين وهو الذي يطعمني ويسقين، لما اتكلم عن المرض ما قالش وهو الذي يمرضني ويشفين، لا، لان المرض مني، انا عملت قدر جاب لي المرض، واذا مرضت فهو يشفين. حلو كده، لانه سيدنا ابراهيم واعي، فعارف ان انا اللي بجيب المرض وربنا اللي بيشفيني، لان انا اللي عملت حاجات. خلاص كده، فلما المرض يجي لي هقول قدر الله وما شاء فعل. يعني ايه؟ يعني الله قدر اني لو اكلت اكل غير صحي هيجي لي مرض، فانا فقت فعلا يا رب، انا اكتشفت وانا اللي غلطان، انت قدرت وما شئت فعلت، انا اللي عملت الاسباب دي، انا اسف يا رب، استغفرك واتوب اليك. مش معناها قدر الله ان ربنا بعت لي المرض كده وانا مسكين ما عملتش حاجه، ما ينفعش، لان في آية محكمة واضحة: ذلك بأن الله لم يكن، تنسف بها كل التاريخ المزور اللي جاي في حتة الابتلاء والكلام ده. وفي ملفات ان شاء الله الرحمن هعمل لكم حلقة مفصلة عن الابتلاء، بس بتعمق اكتر بقى وبتفصيل وبشرح بياني، هيبقى اوضح بكتير معايا. ملفات بعملها لما اكون رايق بقى، استوديو وبصور ومونتاج والكلام ده، بس الفيديو سريع، الحاجات الخفيفة حلو كده اللي مش محتاجه اي حاجه، وبنتكلم بصوت احمدي بقى، انا لابس البيجامه دلوقتي فبراحتي يعني معايا. فلما اكون مدرك كده هعرف ان ربنا قال: ذلك بان الله لم يكن مغيرا نعمه انعمها على قوم حتى يغيروا ما بانفسهم. مستحيل، ده قانون، ده اللي مكتوب اهو. يبقى لما اقول لحد مستحيل، انا الحمد لله بدات ادرس واعرف الاقدار والمقادير، فمستحيل هيحصل لي شيء سلبي الا لو انا عملت غلطه وعملت كذا، فلما يحصل لي بسرعه راجع نفسي ايه اللي انا عملته، ففوق بسرعه واعدله، يحصل لي القدر الايجابي. منتهى الحريه، منتهى المتعه والشكر لهذا الاله القدير الرحمن الرحيم. حلو كده. نيجي برضه لحته تانية من المصايب اللي بيصدروها باسم الدين، مش عارف جايبينها منين. وقصص بقى، يقول لك ايه، واحد راح يقول التاني، والله مع احترامي للجميع، انا اسخر من القاعده مع الاحترام للاشخاص، انا ابين ان ده كلام مش صحيح، لكن احترم والله كل البشر وكل الناس، ربنا يا رب يجازيهم خير على اجتهاداتهم. ولكن انت لو ما تفكرتش انت كمان، لو اتبعت بغير ما تفكر، فدي مصيبة، فانتبه، لأن من اللي مكتوب: وإذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا، يعني اللي انت بتتبعهم هيتبرأوا منك يوم القيامة. اوعى تتبعني، فكر في كلامي. عشان كده دايما انا بتعمد احط مصايب واحط حاجات تخض، عشان اللي بيتبع يمشي يحل عني ويسيب الصفحة. انا عايز اللي في الصفحة اللي بيفكر بس، اللي يجي يقول لي لا انت غلطان، او يفكر في الكلام ده وياخد الكلام الصح ويسيب الكلام الغلط، ده اللي عايز يكون معايا في الصفحه. اللي بيتخض بقى لانه بيتبع وعايز حد ماشي صح يمشي وراه، مش عايزه معايا على الصفحه اصلا. فبتعمد كل فتره كده
ارمي مصيبة محتاجة تفكير عميق عشان اللي بيتبع يبعد وما يبقاش موجود معانا، بعمل حاجات هبلة ولا حاجات مجنونة عشان يقول ايه يا عم ده شكله نصاب، شكله ابعد عني، مش عايزك. انا عايز اللي بيفكروا بس، اللي بيتبينوا، هم دول اللي يستاهلوا يعرفوا المعلومات اللي تخلي حياتهم جنة. وإذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. شوف، هم بيتبعوا من غير ما يفكر، هيتبرأ منك يوم القيامة. عشان كده ربنا قال لك فكر. حتى سيدنا محمد استفتي قلبك وإن أفتاك الناس، استفتي قلبك برضو، فكر، شغل عقلك. حلو كده. المقولة بتقول ايه؟ واحد رايح الواحد بيقول له كيف أحمي نفسي من سهام القدر، وكأن القدر ده يعني سهام تك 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 معايا مصايب يعني. قام قايل له بأن تكون بجوار الرامي. يعني شفت المعنى، وإن كان في ظاهر إيجابي، ولكن الجزء اللي أنا شايفه، ولما أنا يعني بصراحة وبأمانة المقولة دي زمان أنا كنت بعتبرها إيجابية وكنت شايفها بمنظور إيجابي، لكن لما قابلت ناس في الجلسات وشفت تأثير المقولة دي عليهم فوجئت بمعنى خطير بيحصل في العقل اللاواعي جوه. إيه؟ قلت لازم أنبه عليه، لأن المقولة دي واحد اللي قايلها، ففي كلام ربنا قاله أحسن مليون مرة. لقيت إن بيتحط في اللاواعي عند الناس إن استغفر الله ربنا قاعد معاه سهام تك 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 عشوائي، لو انت بعيد هتخبطك، فانت خليك قريب احسن، ربنا يستر. ايه ده؟ وبيجسد الاله وبيتكلم على حاجة مكانية، فانت خليك مكانه جنبه كده عشان العشوائية اللي حاصلة في هذه الاسهم تبعد عنها وتحميك. تخيل. ايه ده؟ ثانية واحدة كده. يعني انت عايز تفهمني ان الله سبحانه وتعالى مفيش حاجة اسمها اسهم ولا في حاجة اسمها كده، ده هي كلها قوانين بدقة. ايوه، ولانها قوانين بدقة هتلاقي الملحد او اللي ما يعرفش ربنا بياخد بهذه القوانين اهو بعيد اهو، ما بيحصلوش الاقدار السلبية، مش قريب اهو، ما يعرفش ربنا اصلا، فهي مش اسهم بتترمي كده وخلاص. يعني مثال بسيط، مثلا لو واحد ما يعرفش الاله خلاص كده وقرر يعمل مشروع، المشروع ده بيفيد الناس جدا وعمل إفادة رهيبة في الأرض، إيه اللي هيحصل؟ هيقع عليه القدر والمكتوب بتاع الاستمرار، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض، ده قانون اهو. فتلاقي شركته ماشية ومستقرة وعمالة تكبر ولا يمكن أي شيء في الأرض يوقفها. هو بعيد عن الإله اهو، بس أخذ بالقدر فحصل له القدر. فالسهام ما هياش سهام، هي ماشية بأقدار مش عشوائي. فمهم جدا تكون مدرك وواعي ان القدر ده مش بعبع، والقدر اي شيء هتاخد بأسبابه هيحصل لك. وتأكد ان لو القدر ما حصلكش يبقى انت لسه ما خدتش بأسبابه، زي ما قلتها لكم في حلقة قبل كده. اوعى تقول بقى اخدت الأسباب وما حصلش، انت كده بتضل نفسك وبتضيع. ولأنكم او مش انتوا، لأن مش عايز اعمم، معظم الناس بياخدوا المعاني السلبيه او القناعات السلبيه. هديكم مثال على القدر ده بمنتهى الدقه. يلا، قدر الموت ايه مقاديره؟ تخيلوا بقى كده لميت 200 300 شخص من اللي اعرفهم ورايحين كلنا ناخد بقدر الموت، وطلعنا على عماره 50 دور نطينا كلنا من فوق، ايه اللي هيحصل؟ ما تردوا. ايه اللي هيحصل؟ هيحصل لنا قدر الموت، احنا اللي عملناه اهو وهنتحاسب عليه، لان احنا اخذنا بمقادير الموت. مفيش فصال. مفيش حد يقول لي بقى لا ده اصل كذا. طب يلا نفترض واحد حمامة ولا عربية معدية شايلة كومة مراتب ولا حاجة، راح واقع عليها، او 2 من 300، 10 من 300، خلاص كده ونزلوا عايشين. قاموا طالعين تاني واخدين بنفس القدر السلبي ورامين نفسهم العمارة، ايه اللي هيحصل له؟ يلا 2 3 كمان وقعوا على عربيتين تانيين، قاموا طالعين تالت. شايف؟ بعد المرة التالتة
وده طبعا يعني انا بتكلم في حاجه شبه يعني مستحيله يعني. بعد المره الثالثه كلهم هيموتوا. اهو زي ما في قدر سلبي للموت، في قدر ايجابي للحياه، في قدر ايجابي للصحه، في قدر ايجابي للرزق والوفره والنعيم والمال. حلو كده؟ لو انت اخدت باسبابه يبقى مستحيل يحصل لك السلبي. زي ما دول لو خدوا اسباب الموت مستحيل يعيشوا، في اسباب تانية ما بيتكلمش عنها الموروث ومحدش بيعلمها لنا للاسف تخلي حياتك جنة. وهي دي اللي نويت اعملها للشباب في كورسات مكثفة. خلاصة خبرتي وحياتي في السنين اللي فاتت، عشت وعانيت واتلخبطت واتعلمت ودرست وخدت كورسات مفيدة وكورسات مش مفيدة، وخلاصة كل ده زي التجارب وتجارب الشباب اللي اتعاملت معاهم من كل دول العالم الحمد لله في شكل كورسات. كان اولها كورس قوة الكلمة والتفكير، وببدأ اتدرج بقى بالوعي لان في معلومات اكثر وعيا مش هينفع حد يعرفها وهو لسه مش فاهم الاولاني، حاططها عشان تعيش حياتك سعيدة. فاطمئن، قدر الله سبحانه وتعالى قدر جميل في الاتنين، وبالتالي انتبه لانك ينفع تخلي قدرك زي ما انت عايز بالظبط وفق القدر الذي وضعه الله. ولأن سيدنا عمر سبحانه وتعالى واعي لما حصل طاعون في بلد والناس كانت عايزة تبعد وما تروحش عنه، فقام واحد من اللي مش فاهمين قام قايل أنا فر من قدر الله. سيدنا عمر لأنه واعي قال له أفر من قدر الله إلى قدر الله بقدر الله. هياخد بالمقدار اللي يجيب لي القدر الإيجابي. فاطمئن، اوعى حد يقنعك ان القدر ده عدو قاعد لك. حط اهدافك، حط خططك، استمتع وربنا يوفقك يا رب، وحقق كل اهدافك بقدر الله، واطمئن واشكر الله انه هو الاله. اسيبكم بقى بروقان تضحكوا من قلبكم وتشوفوا شباب المغرب الجميل عمل معايا ايه في استقبال الكورس بعد الكورس. جعل الله كل ايامكم سعاده وروقان على الدوام. احمد عمار. لحظة نسيت حاجة مهمة. المكتوب في مقولة معروفة كده ان مش هيحصل لك الا اللي مكتوب. حلو كده؟ فالناس بتظن للأسف ان اللي مكتوب ده كأن مكتوب ان انت هيحصل لك كذا وفلان وفلان هيحصل له كذا وكذا وكذا، مع ان مفيش اي نص ديني في القرآن ولا في الحديث بيقول ان انت فلان هيحصل لك كذا وكذا بالاسم، مكتوب لك ان انت هيحصل لك كذا. حلو كده؟ امال ايه معناها؟ هديكم مثال بسيط يوضحها شويه. عارفين لو انا النهارده جبت لابتوب او جهاز كمبيوتر وفتحت مثلا باوربوينت او عايز ادي حاجه سهله لو محدش بيشتغل في باوربوينت، لو انا جبت الموبايل بتاعي اللي هعمله على الموبايل هو اللي الشركه كاتباه. يعني لو الشركه كاتبه سوفت وير يخليني افتح ايميلات فمش هعمل بالموبايل الا اللي مكتوب. لو الشركه مش كاتبه ومش حاطه مش هعرف. مستحيل اجيب موبايل زي مثلا الموبايلات القديمه مش مكتوب فيها انها تفتح جرافيك ولا تشغل فيديوهات، فمش هينفع يحصل لك غير المكتوب. حلو كده؟ لما الشركه تكتب بقى وتبرمج تحط سوفت وير يشغل فيديو يشغل موبايلات ويعمل مكالمات فيديو بقى ده اللي مكتوب، فهتعرف تشتغل باللي مكتوب. فمش هيحصل لك بالموبايل الا اللي مكتوب، الا اللي الشركه كاتباه. حلو كده؟ عشان ما حدش يكلبشك. تمام؟ فمش هيحصل لك في الكون الا اللي مكتوب اللي هو القوانين. لو عملت كذا بقيت صادق يكتب لك النجاة، لو بقيت كاذب يكتب لك الضياع والفشل. ده اللي مكتوب، فمش هيحصل لك كده اللي مكتوب. خلاص؟ انت بقى اللي عملت بالاسباب بتاعته فوقع المكتوب عليك اللي هو القدر. فهمت قصدي؟ عشان ما حدش يخوفكم الله يهديكوا وكالبشا اللي الناس عايشين فيها دي. لان هرجع تاني لنفس القاعده الاولانيه، النص هو الدين، فهم الناس وفهم البشر للنص مش دين. ليه بقول الكلام ده؟ هسألكوا سؤال. معقولة ربنا سبحانه وتعالى يبقى كاتب على واحد انه هيبقى شقي؟ حرام، هخليه شقي. وينزل له في الكتاب فمن تبع هدايا فلا يضل ولا يشقى. مخكوا فين؟ ربنا بيشتغلنا مثلا؟ انا اسف ان فعلت في ايه؟ اعرفوا ربنا حق معرفته.
هيكتبه شقي وهينزل له في الكتاب ومن تبع هدايا فلا يضل ولا يشقى. ما تردوا. فهمتوا قصدي؟ يبقى معنى كلمة يكتب شقي أو سعيد الاتنين بيتكتبوا بأسبابهم وقوانينهم وقدرهم. هو بقى أخذ بقوانين الشقاء هيبقى شقي، أخذ بقوانين السعادة هيبقى سعيد، وكلهم مكتوبين. زي بالظبط نسخة الويندوز جايلك مكتوبة من 2-3 سنين، نزلته هيحصل لك اللي مكتوب، ما نزلتوش مش هينزل. عملت كليك يمين هيحصل لك اللي مكتوب، ما عملتش مش هيحصل. حطيت حاجات فيها فيروس هيحصل لك اللي مكتوب وهيهنج. رسالة الايرور الغلط اللي بتطلع لك في الويندوز مكتوبة من 2 من 3 على حسب نسخة الويندوز عندك من امتى. لو عندك ويندوز قديم من 95 أو 97 لسه مكتوب من ساعتها. فلو دلوقتي عملت غلط هيحصل لك اللي مكتوب وهيطلع لك رسالة الغلط الاكس الحمراء دي قاعدين بيصمموها وكاتبينها وكله محطوط. فانت كبشر بتستلم اسطوانتك بتاعت القدر الكوني اول ما تتولد، كله مكتوب شقي او سعيد، كله مكتوب غني او فقير. انت بقى اللي بتعمل يجيب لك الغني وبتعمل يجيب لك الفقير. انفعلت كنت ناسيها قلت ادخل افكركم بيها. نروح بقى نتفرج على اهل المغرب الجمال جدا. الآن في ختام كورس اختراق المجال الطاقي عرفت أضحك عليهم بقى وأخذ فلوسهم وأنصب مواصفات حلوة واختراق بقى وطاقي الخصوص على البلد بقى. فدي أول زيارة ليا للمغرب، ودايما يعني أنا مستمتع. الجو هنا على فكرة رائع جدا، مطر بقى وحاجات حلوة. يمكن أنا لابس لبس صيفي عشان ما كنتش عامل حسابي للمطر، بس الجو كان رائع والكورس خلص الحمد لله في مدينة الدار البيضاء. أنا دايما كل كورس كده له ميزة مختلفة عن الكورس الآخر. فكورس اختراق المجال الطاقي دايما اللي بيحضره بعد ما بيخلص بيحس إن هو كان يوم ميلاد جديد بالنسبة له، وبتبدأ الحياة يشوفها بمعنى مختلف. هل حسيتوا بكده؟ ربنا يوفقك. الصور بعد شويه. عايز بس اقول لكم معلومه مهمه قوي. ربنا يوفقك يا رب ويجعل كل ايامكم جنات. انا باكد دايما تاني التطبيق هو اللي هيخلي النتائج تبقى اروع واروع باذن الله. شكرا لك ربنا يوفقك. شكرا بحضورك واستفدنا، بعلمك تنورنا، بلقائك سعدنا وتمتعنا، ومن شعور الحب قابلناك وبادلنا. فيا طيب الخلق عد وزرنا،
ولا تغضب علينا فنرسل لك أننا اشتقنا. ان شاء الله يا رب. والله عايز اقول انا يعني جوايا ليكم حب لا تتخيلوه، وزي ما قلت لكم قبل التصوير المغرب هي تاني دولة عندي على الفيسبوك في عدد الناس. الشباب قالوا لي في مفاجأة أنا مش عارف هي إيه، قالوا لي جهز التصوير، أنا لسه مش عارف. اتفضلوا. شكرا. أيوه. بسم الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. يعني كلمات بسيطة وإلهام جاء يعني غصة فتقبلني. طيب تفضلي. شكرا. عفوا. حللتم أهلا وسهلا على البيضاء، فشع نور السلام على الدنيا بكل إخاء، وأبت السماء بهجة إلا أن تلبس فستان المناسبات والأفراح، وتفتحت من طيب ريحكم الورود وكل الأزهار، يكتب حبري فرحا بقدومكم وقد اختلت عنده كل القوافي والأوزان، وترى الوجوه قد أينعت وابتهجت بكل هذا الجمال، فسألنا من أين لنا كل هذا الخير المستفاض، فوجدنا السر في هدية الإله، يا طفرة حصلت في الكون فاستقام بها عرض كل الشعوب وسائر الأوطان، فشكرا لله على منه وفيض عطائه، دررا لا توزن بالذهب ولا بالماس، فتحيا الشقيقة مصر والبطن الذي أنجبكم بكل اعتزاز، ولي في مدحكم كلام على مدى العصور والأزمان، ولقد مدحتكم وإذا مدحت قصيدتي فلقد مدحت قصيدتي بعمارة وأحمد. يا جماعة